Mais بالمناسبة فكرني في استوديو تاعنا تاع Place d'Armes. Place d'Armes كان عندي صاحبي اسمه ربي يرحمه، هذا توفى في حاله مأساوية، رابت عليه دار. قبلها باسبوع كما كان معنا رئيس البلدية ولا اللي راهو جاي راح يجي رئيس البلدية، هذوما ني داير حساب، رحنا شكينا البلدية ما حبش يستقبلنا. قلنا له الدار راح تريب في Place d'Armes، كاين درك مازالوا ديار يريبوا في عنابه في Place d'Armes. قلنا له الدار راح تريب، شوف لنا حل. ما حبش يستقبلنا. بعد اسبوع صديقي اللي كبرت معاه، اللي درت معاه كل شيء، اللي بنينا كل شيء، رابت عليه دار، توفى ربي يرحمه، هو والزوجة تاعو والابنه تاعو، كانت زوجته enceinte. ربي يرحمه ان شاء الله.